لا تخدعنا، أنت الذئب. أنت الذئب، أنت الذئب. ليه طفيتيها؟ ليه طفيتيها؟ شو؟ شغلها، شغلها إياها. تتسلى. ايه ايه هي استنى. هيك تعملي هيك، طلع طلع. افتحوا لي يا رفاق. امسكي امسكي. لا تخدعنا، أنت الذئب. ارحل ارحل يا كذاب. لك ليش هيك؟ ليش هيك؟ نحن بمفردنا اثنين أحبين. أغرام. في منزل أم السنجاب رن جرس الباب. رن جرس الباب. خلي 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 اسمع، خليني اغني. في منزل أم السنجاب رن جرس الباب. من بالباب؟ يدخل من النار، لكن الأطفال اكتشفوا الأمر وأشعلوا فيها النار. يا ذئب اسمع يا شرير، نهزم غدرك. هيك تعلم تسحبه هيك من هون. استنى خليه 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 هيك، تسحبه هيك من هون، من هون تسحبه هيك وكتفك حامله على كتفك. هز مثل ما علمني اياها استاذي محمد بشير كامل. عمل له هيك وهيك هيك. ايدك وين؟ ايدي هون، ايدي انا هون هون. تعمل له هيك هيك. ها ها شو شو شو؟ ازعر مو ايدك، ازعر ازعر. رن جرس الباب، رن جرس. تمسكه هيك، تحمله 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 تحمله، تتمرن هيك. واحد اثنين هيك. خلي خلي استنى هيك، خلي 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 خليك هيك هيك. تمسك هيك من هون، تنزل واحد لزيد، اثنين، عرفت؟ ثلاثة. هيك مصطفى.